سلام. اليوم جبت لكم هاد البطاطا كيفاش خدمتها اللي شفتوها في la photo تاع la vidéo، mais en parallèle حتى les escalopes دوك نصورهم معاكم، نوري لكم باش تبلتهم. مرة على مرة نجيب لكم فكرة menu complet باش نعطيكم idée للفطور ولا العشاء الا كانت بحرت لكم، surtout كي حبست شوية les frites. كل مرة راني نسي نخترع فكرة تاع une recette تاع البطاطا. هذه نحتاجو فيها الحبات على حسب افراد العائله، نقشروها ونقطعوهم en petits dés ونحطوهم يفوروا يتبخروا. و la sauce اللي نخدمها معاها نحتاج فيها نص حبه فلفل حمر، هذا على la couleur وعلى le goût تانيك. الفلفل يعطينا بنه شابه. نحتاج نص حبه تاع بصل معاه و5 تومات ولا 6، نحطهم كامل في ال hachoir ونطحنهم كامل مع بعض ونحطهم في مقلاة. نزيد معاهم شوية تاع زيت زيتون ونقليهم على نار متوسطه حتى اللي يكتسبوا اللون الذهبي. نزيد عليهم الملح والفلفل الكحل و les herbes de Provence اللي تنجمو تعوضوهم بالزعتره. نزيد حفينة تاع المعدنوس اللي يكون مقطع صغير، وانا للبنه زدت معاهم نص paquet تاع الماجي goût، facultatif، اللي ما خاصهاش تزيد ما تزيدش. و la crème liquide نحتاج حل 100 مليلتر à peu près حتى 150. نخلطو كلشي هادشي ونحطوه على نار متوسطه. كي تبدي تغلي هذيك la crème نزيدو عليها البطاطا اللي بخرتها 15 دقيقة، وكي تجيو تخلطو خلطو غير بشوية، البطاطا fragile باش ما تعجن لكمش وتولي كتلة واحدة. من جهة اخرى راني ماشية نخدم les escalopes panées. نجيب صدر الدجاجة ونقطعهم en allumettes اليوم باش نبدل شوية الشكل طوليا، وحتى في الماكلة يجيو ساهلين بهاد la méthode. نوريكم التتبيله اللي استعملتها معاهم: الملح والفلفل الكحل، بودرة الثوم، ولا كان عندكم الثوم frais ترابيوه يجي خير، حفينة تاع المعدنوس مقطع، وشوية تاع la moutarde، وشوية تاع زيت زيتون على حسب، ملعقة كبيرة ملعقة كبيره، وتخلطوهم غاية الغاية حتى اللي يدخلوا فيه كامل هاد التوابل. après نزيد عليهم ملعقتين كبار تاع la farine ونخلطهم كامل باش ما نقعدش نفوت حبه بالحبه في la farine. هاد la méthode تختصر لنا شوية تاع الوقت وشوية تاع الجهد. نحتاج زوج حبات تاع البيض نكسرهم في الطبسي صغير ونزيد معاهم شوية تاع الحليب. انا في الحقيقة زدت بزاف خاطر كنت نشوف في التليفون، ما كنتش ن concentrer مع يديا. نخلطهم ونفوت فيهم هادوك les escalopes اللي راهم déjà farinés ونعاود نحطهم في la chapelure. هذه طريقه تقليدية تاع les escalopes panées. ونكمل كامل la quantité اللي عندي. انا هنا البطاطا و les escalopes خدمتهم للفطور والعشاء، la quantité شوية كبيرة ما شاء الله. نكمل كامل la quantité ونسخن شوية زيت في مقلاة ونطيبهم، نحمرهم des deux côtés ونحطهم على ال papier absorbant باش الزيت هذاك يمتص شوية. التقديم هذا هو، زدت رشيتهم غير بشوية تاع المعدنوس وحطيت معاهم الليمه وشوية زيتون، تنجمو تزيدوا سلطة خس. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم هاد l'idée وتطبقوها. جات بنينه بزاف البطاطا crémeuse، vraiment تستاهل باش تسيوها. ما تنساوش تصيفطوا لي les photos تاعكم في الانستغرام باش نعاود نحطهم لكم في les stories.